وحياكم الله. مليت من العطور اللي ما تثبت. طبعا هذا العطر جايبين الانوثة كلها ومخلينها بهاي الشيشة. عطر كاريزما من شركة مسك العبير، عطر كاريزما النسائي. من ناحية الفوحان، من ناحية الثبات، من ناحية العطر الانوثي الخالص، يعني ابد ما يستخدم للرجال. اكو عطور رجال تاخذها نسائية، واكو عطور رجالية تاخذها النساء. هذا العطر انوثي بحت، يعني يرهم للعرايس، يرهم للعتهم مناسبة. عطر يفوح المكان تدخلين بيه، العطر مالتك تنسألين عنه، استخدمي عطر كاريزما. كان وياكم سمير ابو فاطمة، كوزمتيك عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا الازياء العرايس، داخل فرع امير الخياط. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه: 077 25613 888. اللي ارجو منكم تخلونا like وترفعونا المنشور، فضل منكم هذا. اخذي له screen واخذيه من اي cosmetic، او تروحين تشوفين ال tester عنده شميه وانطيني رايك هنا بالتعليق.